دابا غادي نشوفوا واحد البروبليم ديال ديسبيرسيون دي فونون لونجيتودينو لو لون دان رونجي اتوميك. اشنو غنديرو؟ سوا ان ريزو لينيير دو ماي ا، يعني البارامتر دو ماي اي ا ايون ان موتيف او باز كومبوزي دو دو اتوم ايدونتيك، يعني دو اتوم ايدونتيك عندهم نفس لا ماس M1 est égal à M2 situé sur la ligne et distant à l'équilibre de B avec B inférieur à A sur 2. Je vous la figure. On repère la position instantanée des atomes par x1, x2, xn-1, x2n. هذا هو grand R0 de n-1, grand R0 de n2n plus 1. Et leur écart le long de la ligne par rapport à leur position d'équilibre par U1, U2, U2n-1, U2n, U2n plus 1. C'est-à-dire les déplacements. En se limitant aux interactions entre un atome donné et ses plus proches voisins, les interactions premiers voisins, qui sont caractérisées par les constantes de rappel bêta 1 et bêta 2. Les constantes de rappel ou les constantes de force, ماشي عندنا غير C وحده ولا في، عندنا deux C1 ou C2 اللي هما bêta 1 ou bêta 2 et qui sont symbolisées sur la figure. يعني la figure اللي عندنا اشنو طلب منا؟ établir les équations du mouvement ديال les deux atomes constituant le motif وعطانا la forme ديال les solutions a exponentielle oméga moins kx2n عاوتاني b les amplitudes مختلفين لان les atomes كيتحركوا لان les constantes de force مختلفين. puis établir les relations de dispersion et نعطوا le graphe نطبقوا داكشي كامل ديال البروبليم. اللي الشكل عندنا ها هو هذا الشكل. حاولوا ديروا كابتور ديكرون لهاد ليكزيرسيس هذا باش تاخذوه عندكم وتحاولوا ديروا فيه واحد المحاولة. وها الشكل ها هو هذا. ندوزو دابا الكوريجي كما شفتوا عندي ليزون سي دوبل ليزون سي سي سامبل ليزون دوبل ليزون سي دوبل ليزون. لاطون دو زين انا اختاريتها هي هادي دو زين بلس 1 دو زين بلس 2 دو زين موان 1. لا فورس دو رابيل بين 2n و 2n بلس 1 لانتراكسيون فيه بيتا 1، يعني بين سي فيها سامبل ليزون حتى الوحده فيها دوبل ليزون كاين بيتا 1. عاوتاني هنايا عندي دوبل بين سي سامبل ليزون مع الاخرى دوبل ليزون فيها بيتا 2. كتلاحظ بلي 2n فيها بيتا 2 بيتا 1، عاوتاني هاد 2n بلس 1 مع هادي فيها بيتا 1. اش غيبقى ليها مع الثانيه الاخرى؟ تبقى بيتا 2 غير باش تفهموا الشكل. دونك 2n بلس 2 مع 2n بلس 3 واش غتبقى بيناتهم؟ بيتا 1. les interactions. Et l'interaction بين هادي و 2n plus 1، l'interaction بين 2n plus 2 و 2n plus 3 اللي هي هادي غتكون بيتا 1. كتلاحظ هادي انتراكسيون على اليمين بيتا 1 و التراكسيون على اليسار بيتا 2، و 2n عاوتاني انتراكسيون على اليمين بيتا 1 و انتراكسيون على اليسار بيتا 2. يعني 2n و 2n plus 2 غتكون عندهم في الموفمون غيكون عندهم نفس لامبليتود، يختلفوا في لي بوزيسيون ولكن لامبليتود نفسه لان نفس الانتراكسيون. غير كملاحظه هذا ديستونس هادي ديال دوبل ليزون هي بي، لا ديستونس من دوبل ليزون لسامبل ليزون كامله هي ا، غير باش يوضح الشكل. دونك بالنسبه للموتيف كما قلت لكم كيفاش كنخدموا البروبليم ديال الريزو كريستالين فيبراسيون، اشنو تيكون عندي؟ كنشوف شحال من اتوم بار ماي، عندي دوز اتوم بار ماي ولكن دوز اتوم ايدونتيك واخا نفس لا ماس، عندي نفس لا ماس ولكن شكون اللي كتختلف عندي لا كونستونت دو فورس بيتا 1 و بيتا 2. كون كانت عندي نفس لا ماس ونفس لا كونستونت دو فورس نحتاج غير ايكواسيون وحده، ولكن عندي دابا دوز اتوم بار ماي ايدونتيك ولكن كاين اختلاف في بيتا 1 و بيتا 2، بيتا 1 ديفيرون دو بيتا 2. وعندي في ليكزيرسيس راه بين لي في ليكزيرسيس بلي راه بيتا 1 il est supérieur à bêta 2. Donc deux équations du mouvement. Donc paramètre de ماي هو A. شنو هو البارامتر دو ماي؟ هو هذا. اشنو هي اللي كتعاود بزاف؟ لا ماي هي اللي كتعاود بزاف في الكريستال، هي سي دوبل ليزون سي سامبل ليزون، هي سي دوبل ليزون سامبل ليزون. عاوتاني هنا سي دوبل ليزون سامبل ليزون، هاد لا ديستونس كامله هي A. بارامتر دو لا ماي هو قال لنا في ليكزيرسيس. دونك ليكواسيون دو موفمون دو لاتوم ان باغ ديفينيسيون هي ام يو اي ان تي، في هاد لا لوا هذا شفناه. دونك on a une onde longitudinale. Une onde longitudinale, c'est-à-dire que K elle est parallèle à U, déplacement. عندنا dimension واحدة، يعني هاد les atomes qui déplacent في dimension واحد suivant X. اختاريت أنا X، نتوما اختاروا Y، Z c'est la même chose. Donc U est K parallèle مع X، la propagation suivant UX. Donc forcément U parallèle مع X. Alors I
ديبلاسمون ديال لي زاتوم غيكون سويفون اكس. الوغ في عوض ما نكتب يو يو دو ان غنكتب يو دو ان، دونك انديبوندون دو اي. ديريكسيون واحد اللي عندي اي جي دو ان ام تيكالا في ان ام انديبوندون دو اي. غنجي عاوتاني نكتب لا لوا، نكتب هاد لا لوا هذا بوغ لاتوم دوزين. اش كندير ام يو دوزين سكوند بارابور او طون اي تيكالا كوا دوزين انتراكسيون برومي فوازان. شوف دوزين، ها دوزين ها هي دي كت لانتراكسيون مع هادي لا فوازان اللي على اليمين وفوازان اللي على لا غوش. دونك بين دوزين و دوزين بلس 1 كاينه بيتا 1. دونك اش غنكتب بيتا 1 فوا يو دوزين بلس 1 موان يو دوزين بلس لانتراكسيون على اليسار اللي هي بيتا 2 فوا يو ان دوزين موان 1 موان يو دوزين. شفناها في لا لوا، اللي ما فهمهاش يرجع للفيديو اللي سبق. دونك ام دوزين ايتيكال بيتا 2 فوا يو دوزين موان 1 موان يو دوزين. ولكن لانتراكسيون عاوتاني هنايا فيه بيتا 1. هنا لانتراكسيون بيتا 2، هنا لانتراكسيون بيتا 1 بلس بيتا 1 يو دوزين بلس 1 موان يو دوزين. ديما كتكون لو موان تابعه لهذا موان هاد الكروندور يو دوزين. عاوتاني بالنسبه لدوزين بلس 1 بوغ لاتوم دوزين بلس 1 على اليسار عندي شنو؟ عندي بيتا 1 يو دوزين موان يو دوزين بلس 1. عاوتاني على اليمين عندي بيتا 2 يو دوزين بلس 2 موان يو دوزين بلس 1. يعني بيتا 1 يو دوزين بلس دوزين موان يو دوزين بلس 1 بلس بيتا 2 يو دوزين بلس 2 موان يو دوزين بلس 1. ديما كتعاود موان يو دوزين بلس 1 موان يو دوزين بلس 1 بالنسبه الى درت لها لا ديريفي في لا لوا. دونك اشنو قال لي؟ اون شارج لي سوليسيون دو لا فورم. هادو اللي عطاني يو دوزين ايتيكال ا اكسبونسيال اي اوميغا تي موان كاسكالير اكس دوزين لا بوزيسيون اكس اولا ار غروند ار اللي كنا كنسموه ار، هذا هو لا بوزيسيون. اي دوزين بلس 1 ايتيكال بي اكسبونسيال اوميغا تي موان كا اكس دوزين بلس 1. ولكن انا عندي في هاد لي تيرم هادو عندي اي دوزين بلس 2 و اي دوزين موان 1. شوفوا دوزين بلس 2 كما قلت لكم دوزين بلس 2 على اليمين ديالها بيتا 1 وعلى اليسار ديالها بيتا 2، ودوزين على اليمين ديالها بيتا 1 وعلى اليسار ديالها بيتا 2. يعني سامبليزون دوبليزون، يعني دوزين راه ايدونتيك مع دوزين بلس 2، كيختلفوا غير في لا بوزيسيون اكس. يعني نفس لامبليتود، داكشي علاش درت اي دوزين بلس 2. هادي ما عطاهاش ليا، هي نفس لامبليتود ولكن اكسبونسيال اي اوميغا تي موان كا سكالير اكس كا فوا اكس دوزين بلس 2. كيختلفوا غير في اكس لا بوزيسيون اكس ديال لاطوم. عاوتاني نمشيو لاطوم دوزين موان 1. لاطوم دوزين موان 1 على اليمين ديالها بيتا 2 وعلى اليسار ديالها بيتا 1. وعاوتاني هنا دوزين بلس 1 على اليمين على اليسار ديالها بيتا 1 وعلى اليمين ديالها بيتا 2. هادي راه ايدونتيك مع دوزين بلس. ها انت دوبليزون سامبليزون. عاوتاني هاد دوزين بلس 1 دوبليزون سامبليزون. هاد دوزين موان 1 دوبليزون سامبليزون. دوزين بلس 1 دوبليزون سامبليزون. نفس الانتراكسيون كيختلفوا غير في لا بوزيسيون اكس. داكشي علاش درت نفس لامبليتود بي اكسبونسيال اوميغا تي موان كا سكالير اكس دوزين موان 1. هنا اكس دوزين بلس 1. انا باغي نختار اكس دوزين اربيتر شوا اربيترير. كناخذ واحد الشوا اربيترير يعني لوريجين اكس دوزين. نجي لهاد لاطوم دوزين ونسميه هي لوريجين ديالي. نسمي اكس ديال هاد دوزين هو ان ا، سميتو انا ان ا. هذا كنختارو من عندي الاول كما كنا كنسمو ار غروند ار كنسموه ان ا ولا هكذاك. دابا اكس دوزين بلس 1. شوفوا اكس دوزين بلس 1 هاد لاطوم اكس دوزين بلس 1 اش كيساوي؟ كيساوي ان ا من لوريجين ان ا بلس لا ديستونس منها لوريجين هي بي. هاد لاطوم هادي دونك داكشي علاش كتبت اكس دوزين بلس 1 ايتيكال ان ا من لوريجين بلس بي. عاوتاني نشوف اكس دوزين بلس 2. اكس دوزين بلس 2 ها دوزين بلس 2 اشنو لا ديستونس؟ كنكتب من لوريجين ان ا بلس لا ديستونس من لوريجين لاطوم هادي اللي هي ا. مزيان، يعني ان ا بلس ا هي ان بلس 1 فوا ا. اكس دوزين موان 1. اكس دوزين موان 1 عطيوني عقلكم مزيان. اكس دوزين موان 1. اكس دوزين موان 1 ها هي دي هي ان ا بلس هاد لا ديستونس هادي. هاد لا ديستونس من لوريجين هذا هو لوريجين من هنا لهنا لي بلس ومن هنا لهنا لي موان. هاد لا ديستونس هادي ديال سامبليزون. ها سامبليزون ها هي دي بحال هادي بحال هادي اللي هي ا موان بي. هاد لا ديستونس هادي ديال سامبليزون ها هي ا موان بي، يعني ان ا نزيد هاد لا ديستونس ا موان بي. ولكن هاد لا ديستونس ا موان بي جات في لو سونس موان، في لو سونس موان كما كنتو كديروا في لاكس اكس. ها لوريجين ها لاكس اكس. مثلا عندي واحد لا ديستونس هنايا كندير لها موان 3 ولا جاتني هنايا كتكون 3. هذه 3 ولكن من هنا لهنا موان 3. داكشي علاش درت باللي اكس دوزين موان 1 كتساوي ان ا بلس هاد لا ديستونس هادي موان هاد لا ديستونس هادي اللي هي ا موان بي. داكشي علاش درت اكس دوزين موان 1 هي ان ا موان
هذيك لا ديستونس اللي قلت لكم هي ا موان بي، ولكن جات في لو سونس موان، ندير لها موان ا موان بي تيغال ان موان ا بلس بي. ودابا شنو غندير؟ عندي يو، غنعوض لي زيكس اللي وجدت هنايا في هاد ليكسبرسيون ديال يو، وغادي ندير لا ديريفي سكوند لا ديريفي سكوند، ونعوض بهاد لي تيرم هادو، نعوض في لي تيرم كما شفنا، وغنحصل على هاد السيستيم هذا. الا عوضت ودرت لا ديريفي سكوند وندير دي سامبليفيكاسيون ديال لي كالكول كما شفنا، غنعوض غير لي كالكول ماتيماتيك، غنخرج في هاد السيستيم هذا. ولكن هاد السيستيم باش نحلو خصني نخرج لي سويفون ا ولي سويفون بي ولي سويفون ا ولي سويفون بي باش ندير ديتيرمينون ديال هاد السيستيم هذا. دونك من هنا هذا هو موان ام اوميغا او كاري ا بيتا 1 فوا بي اكسبونونسيال موان اي كا بي موان ا بلس بيتا 2 بي اكسبونونسيال اي كا ا موان بي موان ا. هذا موان ام اوميغا او كاري بي اتيغال بيتا 2 ا اكسبونونسيال موان، نديرها موان اي كا ا موان بي بلس موان بي بلس بيتا 1 ا اكسبونونسيال اي كا بي موان بي. كنفتح عليكم باش يبان لكم، باش ديروا لي كالكول تعوضوا ديريفي وتعوضوا في داك ليكواسيون 1 وليكواسيون 2 وتخرجوا. الوغ الى جمعت هادو لي سويفون ا في ليكواسيون 1 لي سويفون ا ولي سويفون بي غنخرج في هادي، ولي سويفون ا ولي سويفون بي غنخرج في هاد ليكواسيون هادي موان بلس موان ام اوميغا او كاري بلس بيتا 1 بيتا 2 بي ايتيغال 0. ديتيرمي هاد لي سيستيم باش نحلو، نحسب ديتيرمينون ديالو، يعني هذا لي تيرم لو تيرم لي سويفون ا فوا لو تيرم لي سويفون بي موان هاد لو تيرم هذا فوا هاد لو تيرم هذا. ديتيرمينون ديال هاد السيستيم غنخرج في هادي اوميغا 4 موان 2 بيتا 1 بلس بيتا 2 سور ام اوميغا او كاري بلس 4 بيتا 1 بيتا 2 ام او كاري سينوس كا او كاري دو كا سور 2. كما قلت لكم غنوضع هادي هي اكس او كاري، غتجيني هادي هي اكس، يعني هادي غتشكل هي اكس او كاري بلس هاد لو تيرم هذا فوا اكس بلس هاد لو تيرم، يعني ا اكس اس 2 بلس بي اكس بلس سي. ايكواسيون دوزيام دوغري نحسب دلتا اللي هو بي اس 2 موان 4 ا هو واحد هنايا فوا هاد لو تيرم هذا، يعني بي اس 2 ديال هذا هي 4 بيتا 1 بلس بيتا 2 سور ام او كاري موان 4 فوا 4 4 فوا 1 فوا 4 هي 16 بيتا 1 بيتا 2 سور ام او كاري سينوس او كاري دو كا ا سور 2. دونك لي سوليسيون غيكونوا شكل اوميغا او كاري دو بلس او موان، يعني اكس اللي هو اوميغا او كاري اوميغا او كاري دو بلس او موان تيغال بيتا 1 بلس بيتا 2 سور ام بلس او موان 1 سور ام بيتا 1 بلس بيتا 2 au carré موان 4 بيتا 1 بيتا 2 سينوس au carré دو كا ا سور 2 à la puissance 1 demi. الا بغيت اوميغا بلس غندير هنا بلس، الا بغيت اوميغا موان غندير هنا اوميغا موان. دونك لورسكو كا باش نعرف لي برونش اللي عندي واش برونش اكوستيك ولا برونش اوبتيك، غندير لورسكو كا طون فير 0. lorsque k tend vers 0 sinus 0 est égal à 0 غتبقى لي غير بيتا 1 بلس بيتا 2 au carré à la puissance 1 demi اللي هي بيتا 1 بلس بيتا 2. بيتا 1 بلس بيتا 2 au carré هي فوا à la puissance 1 demi هي بيتا 1 بلس بيتا 2 وما ننساش بلس او موان. دونك اوميغا موان au carré اش كتساوي؟ بيتا 1 بلس بيتا 2 سور ام موان بيتا 1 بلس بيتا 2 سور ام، هذا ناقص هذا نفسه كتساوي 0، اي بيتا بلس هذا زائد هذا اللي هو 2 بيتا 1 بلس بيتا 2 سور ام. Donc la limite ديال اوميغا موان كون k tend vers 0 est égal à 0. Donc هاد لا غولاسيون هاد اوميغا موان traduit la branche acoustique, donc la relation de dispersion pour la branche acoustique, et oméga plus traduit la relation de dispersion pour la branche optique. Oméga plus branche optique, oméga moins branche acoustique. دابا حددت لي برونش. دابا شنو غندير؟ دابا غنحسب لي زامبليتود. نجي ليكواسيون 1، نجي ليكواسيون 1، ها ليكواسيون اللي حصلت عليها في السيستيم. ليكواسيون 1 باغ اكزومبل عندي هاد ليكواسيون هادي موان ام اوميغا او كاري بيتا 1 بلس بيتا 2 ا موان، ولكن غنعطي الكا كتساوي 0 بور كا ايت ايغال 0، يعني او سونتر دو لا زون بروميي زون دو بريوين، يعني كا ايت ايغال 0 اكسبونسيال 0 1 اكسبونسيال 0 1. باش نحسب لي زامبليتود كنرجع ليكواسيون ديال السيستيم، غنحصل على هادي موان ام اوميغا او كاري بلس بيتا 1 بلس بيتا 2 فوا ا موان بيتا 1 بلس بيتا 2 بي ايت ايغال 0. دونك غنعوض اوميغا كتساوي اما اوميغا موان ولا اوميغا بلس. بور لا برونش اكوستيك اوميغا موان ايت ايغال 0، يعني هذا كيساوي 0، يعني بيتا 1 بلس بيتا 2 فوا ا موان بيتا 1 بلس بيتا 2 فوا بي ايت ايغال 0. دونك ا ايت ايغال بي، ا سور بي ايت ايغال 1. دونك لي دو اتوم 2n et 2n plus 1 vibrent en phase، يعني l'amplitude a sur l'amplitude v est égal à 1. Donc les deux atomes 2n et 2n plus 1 vibrent en phase، يعني A
sur B est égal à plus 1. Positif. Les deux atomes 2N et 2N plus 1 vibrent en phase pour la branche acoustique. Mais pour la branche optique, on va remplacer oméga par oméga plus au carré est égal à 2 bêta 1 plus bêta 2 sur M. وإلا عوضنا هذه ب 2 بيتا 1 plus bêta 2 sur M كما في الكالكول ديال الشين لينيير ديال اتوميك غنحصلوا على A est égal à moins B. إلا عوضت غير في هذا السيستيم هذا في هذه ليكواسيون هذه اوميغا بهذه ليكسبرسيون هذا غنخرج A est égal à moins B. C'est-à-dire que A sur B est égal à moins 1. Donc A sur B est égal à moins 1, négatif. C'est-à-dire que les deux atomes 2N et 2N plus 1 vibrent en opposition de phase. دابا انا الا باغي نرسم لا ريبريزونطاسيون اوميغا اون فونكسيون دو كا اشنو كيلزمني عندي او سونتر دو لا زون دو بريوين كا est égal à 0 اشنو خصني دابا لي ليميت دو لا زون دو بريوين اللي هما بلس او موان بي سور البارامتر دو لا ماي اللي بلس او موان بي سور البارامتر دو لا ماي في هذه الحاله هو ا دونك بي سور ا سينوس كا ا سور 2 عندي سينوس كا ا سور 2 في لي تيرم ديال اوميغا سينوس كا ا سور 2 est égal à سينوس كا باش غنعوضها بي سور ا فوا ا سور 2 تمشي ا مع ا تجيني سينوس بي سور 2 est égal à 1 كنزرب شي شويه لان هذا الكالكول راه ساهل دونك اوميغا بلس او موان او كاري est égal à bêta 1 plus bêta 2 sur M plus 1 sur M bêta 1 plus bêta 2 au carré moins 4 bêta 1 bêta 2 fois sinus au carré ديال هذيك اللي هو 1 au carré اللي هو 1 دونك اشنو غندير هنايا الا بسطت هذه غتجيني بيتا او كاري بلس بيتا 2 او كاري بلس 2 بيتا 1 بيتا 2 موان 4 بيتا 1 بيتا 2 غتجيني موان 4 بلس 2 اللي هي موان 2 بيتا 1 بيتا 2 اللي هي بيتا 1 موان هذه الا فككت هذه غتجيني هي بيتا 1 او كاري بلس بيتا 2 او كاري موان 2 بيتا 1 بيتا 2 موان عاوتاني هذه 4 بيتا 1 بيتا 2 اش كتساوي هذه هي بيتا 1 او كاري plus bêta 2 au carré moins 2 bêta 1 bêta 2 اللي هي bêta 1 moins bêta 2 le tout au carré. Bêta 1 moins bêta 2 le tout au carré à la puissance 1 demi هي la valeur absolue de bêta 1 moins bêta 2 في la masse لحقاش la masse دائما la masse positive ملي كتكون عندي la masse عندي bêta 1 moins bêta 2 عندي دائما la racine de x au carré كيساوي la valeur absolue de x c'est pas x عندي la valeur absolue de bêta 1 moins bêta 2 puisque bêta 1 est supérieur à bêta 2, alors la bêta 1 moins bêta 2, il est positif. Alors la valeur absolue de le nombre positif هي نفسه, يعني bêta 1 moins bêta 2. Donc oméga plus au moins au carré est égal à bêta 1 plus bêta 2 sur M plus au moins bêta 1 moins bêta 2 sur M. Donc pour la branche acoustique, oméga moins, on dit هنا le moins. Bêta 1 plus bêta 2 sur M moins bêta 1 moins bêta 2 sur M. On dit moins bêta 1 moins bêta 2 هي plus bêta 2 غتمشي bêta 1 مع bêta 1 غتجيني 2 bêta 2 plus bêta 2 هي 2 bêta 2 sur M oméga moins est égal à la racine ديال 2 bêta 2 sur M. Pour la branche optique oméga plus يعني ندير هنا le terme plus غتجيني bêta 2 ماشي مع bêta 2 غتجيني bêta 1 plus bêta 2 هي 2 bêta 1 sur M est égal à bêta oméga plus est égal à la racine de bêta 1 sur M. كنزرب هادشي لانه هو غير دي كالكول. دابا عندي pour k est égal à 0, les deux valeurs de oméga, yani pour oméga moins et pour oméga plus, branche optique ou branche acoustique, pour les limites de la zone première zone de Brillouin, on dit oméga. D'abord, il me dit أنني نرسم الشكل. يخرج لي الجراف بحال ما هذا الانترفال عندي بيتا 1 كبر من بيتا 2 داكشي علاش درت لا راسين دو بيتا 1 يعني هذا راه كبر من هذا نفس لا ماس يعني بور كا est égal à 0 بور كا est égal à 0 اشنو عندي في لا برونش اكوستيك لا برونش اكوستيك هو هذا عندي كا est égal à 0 دونك بور كا est égal à 0 اوميغا موان est égal à 0 لا برونش اكوستيك يعني في هذه الحاله هذه غير اوميغا موان الوغ بور بي سور ا عندي اوميغا لقيت باللي اوميغا est égal à 2 بيتا 2 sur ام لا راسين ديالها غتجيني في هذه لا فورم هذه يعني بور لا برونش اوبتيك اللي هي اوميغا بلس K pour K est égal à 0 خرجت لي اوميغا est égal à 2 بيتا 1 plus بيتا 2 sur M la racine ديالها انا كنت حسبت اوميغا او كاري الا باغي اوميغا ندير لا راسين pour K est égal à P sur A خرجت لي هاد البوان هادي 2 بيتا 1 sur M la racine ديال 2 بيتا 1 sur M الا رسمت هادي غتجيني هكذا وهادي هكذا هاد البلاصه هادي انترفال دو فريكونس انترديت الا بغي نحسب في هاد الجهه هادي بور لي كا نيجاتيف غادي ندير سيميتري غتجيني هكا وهذه غتجيني هكا والانترفال غيبقى هو الانترفال دو فريكونس انترديت يعني اوميغا ني با ديفيني بور في هاد الانترفال هذا
دابا كما قلت لكم بوغ لا برونش اكوستيك، لا برونش اكوستيك عندها علاقه بلي زوند سونور. باغي نحسب لا فيتيس ديال لي زوند سونور، قلت لكم في اس ايت ايغالا لا ديريفي دو اوميغا ا سي اوميغا اكوستيك اوميغا موان بارابور ا كا لورسكو كا طون فيغ زيرو. يعني كنسامبليفي ليكسبرسيون دو اوميغا اكوستيك كون كا طون فيغ زيرو، عاد نحسب لا ديريفي. دونك اوميغا موان او كاري هذا هو ليكسبرسيون ديالها. ديفلوبمون ليميتي ديال هذا كون كا طون فيغ زيرو اللي كانت كابوتي، غتجيني باللي سينوس كا سور 2 هي كا ا سور 2 افيك لو كاري تجيني كا ا سور 2 او كاري. انا اختاريت اوميغا موان، قلت لكم اوميغا موان اوميغا اكوستيك تيرم موان. عندي خرج لي هذا بيتا، غنعمل بيتا 1 بلس بيتا 2 هنايا، من هنا عملت بيتا 1 بلس بيتا 2 او كاري، غتجيني بيتا 1 بلس بيتا 2 او كاري عامل لي 1 موان 4 بيتا 1 بلس بيتا 2 لو تو او كاري. غنخرجها على لا غاسين، لا غاسين بيتا 1 بلس بيتا 2 او كاري على بويسونس 1 دومي غتجيني بيتا 1 بلس بيتا 2 سور ام. هنا غير درت التعميل، عملت بيتا 1 بلس بيتا 2 وخرجتها على لا غاسين، عملت ما بداخل الغاسين بيتا 1 بلس بيتا 2 لو تو او كاري وخرجتها مزيان. بيتا 1 بلس بيتا 2 سور ام موان بيتا 1 بلس بيتا 2 ام. باش فكركم هذا، فكركم بالديفلوبمون ليميتي ا موان اكس على بويسونس لا بويسونس 1 دومي على بريسك اللي هي 1 موان 1 دومي اكس. ديفلوبمون ليميتي فوازيناج دو زيرو هذا كله هو اللي كيلعب دور اكس. دونك الا درت الديفلوبمون ليميتي غتجيني 1 موان 1 دومي اكس موان 1 دومي اكس، و اكس هو هذا، ولكن ما كتبقاش 1 دومي هنايا، ما كتبقاش 1 دومي. ديفلوبمون ليميتي من هنا لهنا لحقاش كا إلي تري بوتي باسكو كا طون فيغ زيرو. دونك اوميغا موان اش غتجيني بيتا 1 بلس بيتا 2 سور ام موان بيتا 1 بلس بيتا 2 سور ام. نعمل هنايا غتجيني هادي ناقص هادي زيرو موان بيتا 1 سور بيتا 2 سور ام. بيتا 1 سور بيتا 2 غتمشي لي وحده مع الاو كاري، تبقى لي وحده هنا، ولكن هنا دوزيام واحد الام هنايا فوا كا او كاري. دونك انا باغي اوميغا موان هي 2 ام نسيت لا ماس هنايا فوا كا. دونك في اس هي لا ديريفي ديال اوميغا موان بارابور ا كا، لا غاسين راه حدو هنايا. دونك لا ديريفي بارابور ا كا، لا ديريفي ديال كا بارابور ا كا راه هي 1 بحال اكس، بحال بغيت تحسب اكس لا ديريفي ديال اكس هي 1. اش تبقى لك في اس ايغال ا لا ديريفي ديال كا، هادي راه لا كونستونت فوا بيتا 1 بيتا 2 دوزيام هنا لا ماس، لا فيتيس راه كتعلق بلا ماس دوزيام. دونك في اس ايغال ا بيتا 1 بيتا 2 سور دوزيام بيتا 1 بلس بيتا 2. درت غير لا ديريفي ديال اوميغا موان بارابور ا كا، لا ديريفي هادي بارابور ا كا ا كونستون، هاد لو تيرم ديال لا غاسين كونستون، بقى لي لا ديريفي دو كا بارابور ا كا هي 1. ولكن باش نحسب في سون لا فيتيس ديال الصوت 100 راه خصني نحسب، كندير لا ديريفي ديال اوميغا اكوستيك بارابور ا كا لورسكو كا طون فيغ زيرو. دونك il faut simplifier ولا il faut donner le développement limité de oméga acoustique oméga moins au voisinage de 0 يعني pour k tend vers 0. هذا الديفلوبمون ليميتي اللي درت هنايا، و في اس خرجت لي هذاك هو لو تيرم ديال في اس.